وبركاته. اخوكم ضياء او كلاش كينج، جيت لكم بمقطع فيديو جديد. واليوم نلعب ماينكرافت وراح نلعب هذا ال custom map. خلينا ندخل الباب ورانا، يلا بسم الله نستكشف المنطقة. فوق فوق، بدي اطلع بدي اطلع بدي اطلع. خلينا نشوف المنطقة اللي بعديها، برضو من هون مسكر. روح على الجهة هذيك وانا مفتوح. خلينا نجربهم واحد واحد. صار شي؟ ما صارش. نجرب هاد، برضو ما صارش شي. نجرب هاد، شو هاد؟ نوقف هون، نكبس الكبسة وترى نستكشف المنطقة. هلا باركور، بسم الله. يب. كمان واحدة. لا وقعت. نط كمان نطة، كمان نطة. هاي صعبة. بسم الله، يا الله، أخيرا. خلينا ننط من تحت. إذا نطينا ما راح نموت. في تحت سلايم حلو زي ما توقعت. ننزل نفتح الصندوق. كتاب You are dead under the grass، معناه انت متت تحت العشب. اشوف شو معناها. خلينا نشوف المنطقة اذا فيها اشي. نطلع من فوق، في باب منطقة. شايفين شو في تحت؟ في صندوق، في باب. نطلع هون، بنحط الباب هون ونطلع فوقيه. خلص منطقة شي. سكر الباب واخيرا النهاية. بدنا نطلع نشوف الصناديق. Break the diamond، اكسر ال diamond. حطينا بكاس diamond. Take this for you، خد هذا إلك. حلو. سيف، boot، بنطلون، chest plate، خوذة، axe، shovel. اوهو، الدروع التانية ما بحتاجهم. وين البتاع؟ اوه، اول واحد. خلينا نكسر ال diamond. خلصت ال custom. هون يا شباب بنكون وصلنا لنهاية مقطعنا. أتمنى انكم تحطوا like و share و subscribe. كان معكم ضياء أو أخوكم كلاش كينج، بشوفكم بمقطع فيديو تاني.